البرتقال هي فاكهة الشتاء، وهي تساعد في طرد البلغم وتخفض درجة الحرارة، وهي مضاد للسعال وعندها بزاف فيتامين. اليوم حبيت نشارك معكم زوج انواع نتاع التيزانه. هاد التيزانات من التجربه تاعي ولقيتهم مفيدين جدا، حبيت نشاركها معكم. وهما يعني مش من الاختراع تاعي ولكن من المعجزه الصينيه، يعني من الطب الصيني ولا من الطب البديل. وهذو التيزانات ينظفوا يعني الرئتين من الانفلونزا، ويقضوا على البرد والفيروسات، وما يحسنوا يعني من الجهاز التنفسي العلوي، وعلاج طبيعي يعني للربو والتهاب الشعب الهوائيه. وان شاء الله يعجبكم الفيديو وتشاهدوه حتى النهايه. عندنا هذا البرتقال راح نديروا له شويه ماء هكذا سخون، ونديروا له بيكربونات صوديوم، وراح نخلوه واحد نص ساعه، ومن بعد نغسلوه مليح يعني، ونهزوا منه يعني 4 ولا 5 مش كثير. راح نمسحوه هكذا، نمسحوا القشور تاعو مليح ونقشروهم، وما نرموش هذوك القشور بهذه الطريقه. والقشور هذو يعني مفيدين لالتهاب الشعب الهوائيه والانفلونزا. وراح نحضروا به الشاي تاع قشور البرتقال. يعني هذوك القشور راح نديروهم هكاك في قرعه هكا تاع زجاج، اي يعني برطمان كما يقولوا المصريين، برطمان زجاج، وراح نديروا عليه ماء ساخن، وراح نخلوه هكا نغطيه ونخليه واحد نص ساعه بهذا الشكل. راح نخليه بيد ما نديروا يعني نجهزوا الوصفه الثانيه. الوصفه الثانيه يعني عندنا هكذاك حبات تاع البرتقال، راح نديرهم في الخلاط الكهربائي، يعني نديرهم بالمكسور برك في هذا الطاس تاع الخلاط، وراح نضيفوا عليه مغرفه هكذا تاع الزنجبيل. اذا عندك زنجبيل هذاك الطري يعني هذاك ديري هذاك احسن، اذا عندك العروق هذوك تاع الزنجبيل الخضراء ديريهم هما احسن، وزيدي عليهم مغرفه تاع فلفل اسود، فلفل كحل. اذا حبيتي تزيدي يعني مغرفه كامله زيدي، وزيدوا هكذا 2 ولا 3 مغارف تاع العسل. تقدري تضيفيه في الاول، وتقدري يعني تجهزي تيزانه ديري له مغرفه تاع العسل كيما حبيتي، وانا حبيت نضيفه يعني من الاول بهذا الشكل. وتقدري تضيفي عليه يعني بعض التوابل، وراح نضيفوا عليه نص كاس تاع ماء. غير من دارك تقدري ديري تيزانه لولادك يعني اذا كانوا مرض بالانفلونزا ولا بالاحتقان، وتقدري تضيفي عليه الكركم، اي توابل يعني مثل القرنفل ولا كيما حبيتي. هنا اكتفينا يعني بهذو الموجودين عندنا. هاي التيزانه يعني هذيك القشور اللي خليناهم لمده نص ساعه تحصلنا على التيزانه هذه. والتيزانه هذا مليحه للريح، يعني مليحه للانفلونزا والاحتقان واللي عنده يعني هذاك البلغم في الصدر تاعو. وهذه القشور يعني من الاعشاب الصينيه اللي يديرهم للسعال. وهذه الوصفه يعني وصفات من وصفات الطب البديل والوصفات الصينيه. وهذا المشروب راح نديرو في هذه المكعبات تاع الكونجيلاتور ولا تاع التجميد اللي يديروا فيهم يعني الماء، ولا يديروهم راح نخبيوهم يعني نديرهم بالوحده بهذا الشكل. وهذه التيزانات يعني هما علاج طبيعي مذهل للسعال ونزلات البرد والالتهابات، يعني نقول لكم جربتهم يعني جاو هايلين، يقضيوا على يعني يخفوا هكذا من الالتهابات. راح نحيو هذوك يعني هذيك الرغوه هذيك الموجوده من فوق، ومن بعد راح نسكروه ونديروه في الكونجيلاتور. وعلى بالكم بلي البرتقال غني بالفيتامين سي اللي يحمي الجسم من الامراض ويعزز جهاز المناعه، وفيه مضادات الاكسده اللي تحمي الجسم من الامراض الخطيره، ويساعد على خفض الدم وتصحيح يعني وتحسين صحه القلب، وهو يحسن من عمليه الهضم. يعني راح نحول هذيك الرغوه كل الموجوده فيه بهذا الشكل، والباقي هذا راح نديروه في هذه القرعه ولا في هذه الزجاجه، وراح نخبوه يعني الاستعمال اليومي لمده يوم او يومين بهذا الشكل. وهذه التيزانه ما ندوهاش يعني الاطفال اللي تحت عامين، وثاني اللي عندهم حساسيه من المكونات هذو اللي درناهم، يعني الزنجبيل ولا الفلفل الكحل، ولا ما ندولهمش هذه التيزانه، ولا حتى العسل عنده حساسيه. يعني راح نغليو الماء يعني الماء الساخن، وراح نديروا له هكا 2 ولا 3 مغارف تاع هذا المشروب اللي درناه في الفريجيدير بهذا الشكل. يعني فيه كلش، فيه العسل وفيه الزنجبيل والفلفل يعني الفلفل الكحل وايضا البرتقال. هذه المواد الكل يعني تقضي على الانفلونزا وتقضي على البلغم الموجود في الصدر. راح نديروا تيزانه بهذا الشكل.
تكون ساخنه، راح تقدري تشربيها يعني في الليل كي تروحي ترقدي، ولا تقدري تشربيها في نص النهار كيما حبيتي. هذه هي التيزانه تحصلنا عليها. هذه التيزانه اللي درناها بقشور البرتقال، هذه ايضا مليحه جدا، مليحه حتى تحسن عمليه الهضم وتساعد ايضا في التخسيس، يعني اللي يشربها دائما اكيد راح تساعده في نقص الوزن. هذه التيزانه للانفلونزا. ان شاء الله يعجبكم الفيديو وتشاركوه وتتفرجوا حتى النهايه، فضلا وليس امرا. ولا عجبتكم يعني الوصفه ان شاء الله تجربوها وتفيدكم. وهذه يعني هما المكعبات اللي درناهم في الكونجيلاتور، يعني نجمدوا. راح نديروا وحده هكذا في الكاس، ونزيدوا عليه هكذا شويه ماء ساخن، يعني ماء يكون مغلي، نديروا مع هذه وراح نتحصلوا على تيزانه رائعه جدا مفيده. تقدري تشربيها في اي وقت، يعني في اي وقت هزي واحد برك وديري بلا ما تظلي بهذا الشكل، تجي سخونه وهايله يعني. وتقدري تعصري عليها القارص. واذا كنت يعني تحبي الحلاوه تقدري تضيفي عليه 2 مغارف تاع سكر ولا مغرفه، ولا تقدري ديري عليه مغرفه تاع العسل اللي عندك كيما حبيتي. وان شاء الله يعني يعجبكم الفيديو. وهذا راح نديروه في الكونجيلاتور نخبيوه لفتره اخرى ان شاء الله. الى اللقاء في وصفه اخرى ان شاء الله.